عباس اصغر. لا حمايات ولا ابدا. قبل شوية كانوا طالعين برا، هاي الوجبة الثانية. هاي الوجبة الثانية، قبل شوي جابوا وجبة ويطلعون ويطبون، ما حد يقول لهم على عينك حاجب. ذولا ياهم. ها خالد، قبل شوي جابوا 8 عراقيين. والله هسه الشرطة يمك. ها خالد، شو اصور؟ شو معمم خالد؟ هو ملثم لو ما ملثم؟ ما ادري، اذا يريد الشرطي يمنعني. انا ابو شباب لا يخليهم يصورون. لا تخليهم يصورون. الشرطي يمنعني خالي. لا ما صورك لك، ما صور. اي لا خالي ما له علاقة. هو ما يقبل ليش تصوره؟ ما صور وجهه والله. هو ما يقبل ليش تصوره؟ والله ما صور وجهه والحسين. بهم مرض، شلون نجيبهم لنا ولاة امير المؤمنين؟ لا خالد، انا بخدمتك بخدمتك خدمتكم خدمتكم. ايش ما فيهم؟ انا اريد يمنعني الشرطي، مو لو لا ما تمنعني. اشتكي حبيبي، روح اشتكي. من اللي لازمك؟ هذا الثاني. شوف هذا الثالث. هذا الثاني. الله يشافيهم بجال الحسين، الله يشافيكم بجال الامام الحسين.